مثل تحكي عن ضايع بين البلاد، ولك حرب جوان البلاد، لاجئ بأرض الله والحاحانا كذاب. لك شوفي شوفي الحزن، ما في حزن من بعد يكوني لكوني، والله وضايع بين البلاد، حرب جوانا البلاد، والله ولاجئ بأرض الله والحاحانا كذاب. شوفي قربت قربت الغنية، كان قربت أنا؟ أحا قربت كثير الغنية، عم جهزها هلا. بتحكي عن كتير أمور بتلمسنا كلياتنا وكلياتنا عم نعيشها، وأنا عن نفسي هذا الموضوع الوحيد اللي ما رح مل من إني أغني عنه. هذا الموضوع اللي عن جد أنا ما رح مل قد ما ضليت عم غني عنه. سربت نص الغنية هذا لأنك ما بتعرفيها. غنية كتير حلوة وطويلة، ومثل ما قلت لكم بتلمسنا كلياتنا. وبجوز بين يومين أعطيكم تسريب. شو شعوري انه عندي هيك فانزات بالحياة رهيبين الحمادات، ما لهم منطقيين اقسم بالله. انا ما شفت هيك جمهور شرس لهالدرجة. انا قاعد عم بلحق وين الحمادات عاملين مشاكل وعم بيسبوا العالم، بروح بعتذر عنهم. كثير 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 محبتكم استثنائية ومميزة، وبعتقد الناس كلها بتعرف هذا الشي مو بس انا.